وقف، ولك انت وقف عندك، كله فاضي وما حدا بيوقف. الحمد لله. مرحبا يا قلبي. اهلين، لوين؟ أني رايح على كراج الزيتون. ايه تفضل تفضل. بس ما قلت لي قديش بتريد يا قلبي؟ اخي 20 دولار. 20 بلاطة توقع فقيك بعيد قبالي. شو تفضلتوا سيدي؟ ما سمعتك. أني عم بقول لك تهربني برا البلد؟ تهريب؟ طيب اخي 15، تفضل. لا خيي بديش، أني عم بقول لك تعبرني المحيط. الله يمضي على النهار على خير. طيب اخي 10، منيح 10. انت شو عم بتقول؟ مشوارك كله على بعضه بياخدش معاك 5 دقايق. اخي لا توجع لي راسي، انت قديش بدك تدفع؟ اني عم بقول انت طريقك منين يا قلبي؟ انا والله رايح اشتري تركة زيت من قدام مفرق الزيتون. يعني انت طريقك بمر من قدام كراج الزيتون؟ بقى يا قلبي خذني معك، وصلني على طريقك. ايه معك حق، لا تواخذني مشان الله، والله راسي مطوش طوش من كتر الحواجز والعجقة. فيش مشكلة، ما تاكل هم، بتصير مع الكل. يعني شو بدي اقول لك، ما اجى على بالي ابدا، حقك على راسي. تفضل حبيب تفضل. ايه خلص، افيش داعي تعتذر خيي، هالمرة مرقنا لك اياها، تفضل. ايه كتر خيرك، مرقت لي اياها عيوني.